ها عيني، ليش تضرب السيطرة؟ والله خالي ما ضربت السيطرة أنا. لا لا، ضرب السيطرة. لا والله ما ضربت السيطرة ابو. ضرب السيطرة اقول لك. والله حرام، انا انت منين؟ من ملاوي، من حديث ربعي. حديث ربعك؟ اي والله. على راسي. انت شنو انت والي؟ شنو انت؟ انت شنو؟ ابو شاكر، اني مواطن مثلكم. انا شنو؟ السيطرة هي شنو؟ ليش تضرب السيطرة؟ والله يا اخوي. بس بسكات. امسك السيارة. اسعى، بس انا طلعت من هنا. ايه. وجاني من هنا راس هاي. ايه. طلعت من هنا. ايه. اقف اقف اقف، على شنو؟ وهذا هذا نظام هذا؟ نظام، ليش تضرب السيطرة انت؟ والله ما ضرب سيطرة اني. بلا ضرب سيطرة. امسك السيارة. والله يمكن خلاص هذا. مو تمسك السيارة على السريع. هي ياخذ هويته، ياخذ هويته. تمسك السيارة. بالبيت خلاتني. ما انا تحت انا. في علامة. هسه اعطيك العلامة، بس هم حدا كبوا يا حياتي. مشكلتك. والله حياتي انا على باب الله دحين. وطرت السيارة. والله انا بقيت على باب الله. ماكو فقير تمسك السيارة. والله بقيت دحين. توني حتى ابو المحل تو والله انطاني نفسه بلاش. انت ليش تضرب السيطرات؟ ليش تضرب السيطرات؟ ما نحترم والله السيطرات. انا ما احترمهم انا. هذا رفيجي شو اسمه مرة الحديثة شو اسمه نغير عمار. نغيم عماد. ايه. ابو وليد. إيه. على راسي هذا. إيه. هذا رفيج من قديم وفقير انا على باب الله، والله فقير يا ناس. اني ما ادري شو، ما ادري اشكالية تعود يعني ياخذوا مني حاجة. ليش ما نحترم السيطرات؟ والله عندي نظام، بس شنو فكر. السيارة. ها؟ فكر ما عندي شوية. ها؟ شلون جاك هو؟ جاني انا من دحقت هيجي انت باوع على السافر يوقفون بي وهيك طلعت من هنا هسه. وشاري فيني من هنا، قلت له على كيف، قال صيح علي على كيف واضرب هيك وضرب شاملك مال سيارتي، وقلت له تعال خسرتي وحضر علي وضربني شم جيران. ليش هذا؟ ما تقول له والله انا مدري. ما راح يضربك والله. والله ما حق يضربني. انت الملاوي شلون يضربك؟ والله انا قلت له والله لو ربع اهل حديثه هنا شو اسمه نغير. نخيب عماد ابو وليد خليه يفسخك تفسخ. ايه؟ انت قلت له. اي قلت بس له. ورا ما اشتلك. اي ورا ما اشتني، بس شو اسمه الاخر شو اسمه حاتم العدنان، حاتم لو يقف به يعني ها باطل يفسخ تفسخ والله العظيم. انت ما قلت له انت بيجون بسيطة. قلت له بسيط اضم لك اياها، لازم شارع. لازم يجون ربعي ما ظنيت. يعني بعد ما اشتلك انت قلت له قبل ما اشتلك. والله دخلتني مش والله.